درج صغير عنده بالكومودينا، كل يوم بالليل بيفتحه، بيمسك صورتها، بتدمع عيونه، وبيمرق قدامه كل ذكرياتهم سوا. بهالدرج الصغير كل شي بيتعلق فيها، صورتها، محرمتها، وعطرها. كان على طول يشتري نفس العطر يلي هي بتحط منه. كان يسمع لأليسا لأن كل أغنية بتذكره فيها. كان يعشق الأحمر بس لأنها هي بتحبه. حب كل شي مشانها، تحدى الكل حتى يبقى معه، ما تركها ولا يوم تنام عم تبكي. هي كمان كانت تحبه، كانت تحبه كتير. وبيوم ميلادها راح لعندها، كان طاير من الفرح، جايب لها أحلى هدية، جايب معه دبدوب أحمر كبير أطول منه. لبس أحلى تيابه وحط العطر يلي بتحبه عليه. وقبل ما يطلع من البيت وصلته message من رقمه بتقول: صاحبة الموبايل ماتت اليوم بقذيفة، لقينا بشنطتها هذا الموبايل وما عرفنا مين بدنا نخبر، لقينا هذا الرقم بموبايلها مسميته عمري، الله يرحمها، فيكن تستلموا الجثة من المشفى. وقع الموبايل من ايده، ما له مصدق يلي عم يقرأه. صار يقول: أكيد عم يمزح، حبيبتي أنا ما بتموت، كذابين، ما بتموت. راح على المشفى، ضمها وباسها، كل تيابه صاروا دم. ودعه وهو عم يبكي، ودعه وهو لهلأ ما له مصدق. اليوم كان ميلادها. صار يقلها: بعرف إنك عم تسمعيني حبيبتي، يا عمري، ليه رحتي؟ ليه تركتيني؟ مين بده يفيقني الصبح؟ لك مين بده يراضيني لما أزعل؟ مين بغار علي؟ لك مين بحبني بهالدنيا كلها غيرك انتي؟ ليه تركتيني؟ ليه رحتي؟ بكير، والله العظيم بكير، بعدك صغيرة، لسه ما جبنا أولادنا يلي سميناهم، لسه في كتير شغلات اتفقنا نعملها وما عملناها، ليه تركتيني ورحتي؟ عانقها، عانقها لآخر مرة، عانقها وودعها. كانت روحه عم تطلع منه، خلص ما عاد في حدا. وعد مني ما رح انساكي حتى موت، وأنا متأكد إنك معي ورح تضلك معي. هي على طول جنبه وحواليه، بس ما حاسس فيها لأنه هي هلأ روح وبس. بيسان شو نفع الدنيا بلاكي، بيسان ما كنت.